سي موسى، تفضل تخلص. اورو ولا دينار؟ دينار برك. دينار هاي. كيف كيف، انا صرفت كاع. ما كاش، كاين 50، عندي 50. هيا الشباب، هيا هيا هيا. بارك الله فيك السي موسى. صح حبيبي. هذه نبيبليها، نديرها publicité في فيسبوك، هذا الفيلم. لا لا، نقول لهم une publicité الفندق.